كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كل من عليها فان، أي كل من على وجه الأرض من الخلق هالك وزائل. والفناء لغة مصدر فنية، وفني بمعنى الزوال والهلاك والموت، وفناء الإنسان زواله وهلاكه. وسميت الحياة الدنيا دار الفناء ودار ممر وامتحان وبلاء وابتلاء. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. كل شيء هالك إلا وجهه سبحانه، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. يخبر الله تعالى أن أهل الأرض سيموتون جميعا، وكذلك أهل السماوات، ولا يبقى سوى وجهه الكريم. ولا تدعوا مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.